ازيكم عاملين ايه؟ انا جايبه لكم النهارده بقى مكان احنا اول مره نصور معاهم، وهم عاملين عروض حلوه قوي للقناه. يلا كده قبل ما نبدا عندهم الجوله لايك وشير، واللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس يوصلك كل جديد. شكل من المواسير ديت 30. تمام. بصوا كل الاشكال اهي والالوان بتاعتها، في الاسود والذهبي والفضي كلهم. طيب الديكورات بقى ديت بتاعتها اسمها ايه؟ ده الايه؟ الام بتاعها ده بكام؟ الشكل ده والشكل ده بجوز ب50. تمام. واللي ده برضو شكل منه تاني اهو، كل الواناتهم متاحه اهي، اي اتنين منهم ب50. 290 المتر. دي المتر ب 290. تمام جاهزين. اللي مثلا بيقول لك عايز 3 عايز 2 حسب شباك. تمام. بس 3 تختلف. كام بقى؟ ما المتر انت قايل المتر ب 290 يعني كل 2 مجرى. 2 مجرى. تمام. بكام؟ بصوا كل الاشكال اهي. هو سعر المتر ثابت 290 2 مجرى. 2 مجرى. تمام. بصوا اهي كل اشكال البلتكنات اهي متاحه عندهم ومتاحه التنفيذ. اهي ده الشكل الديزاين بتاعها اهي. دي بلتكنه برضه. دي بلتكنات، دي كل دي اشكال بلتكنات اهي. ده برضو سعر المتر بتاعه كام؟ ده 290. ده ب 290 المتر برضو، لان الخشب بتاعه تقيل، والخشب زي ما احنا عارفين بيبقى غالي. كمان الحاجه شكلها قيم جدا وغاليه جدا. 600. دي شماعه بتلم عليها ستاره، دي عامله كام بقى اسعارهم؟ اي حاجه من دي بجوز ب 100. اي اتنين من اي شكل دول ب 100 جنيه. جوز ب 100. اي شكل من دول بجوز ب 160. ده ب 160. اي ده ب 150. اللي فوق ده عشان كريستال ب 150 اهو. دي ب 80 وده ب 60. دي ب 80 وده ب 60 وده ب 60 اهو. دول بقى الواحده ب 20 جنيه. اي واحده من دول ب 20 جنيه. بصوا كمان شكل الريشه دي شكلها ديكوري وحلو قوي. الاتنين ب 120. المتر بقى من ده عامل كام؟ دوت اللي بيتحط فيه الكوبش بتاعت الستاير. ده المتر بكام؟ ب 4 جنيه. والقلب ب 2 جنيه. واللي هي متخرمه ديت ب 12 و18 و20. طب عشان خاطر المتر اللي بيبقى فيه دول البلاستيك دول بيبقى دي ب 18. دي عشان الحاجه فيها زون واكبر شويه ب 20. الحلقان ديت دي ب 10. ده ب 10 في 6 ده في 12. اللي فيها 10 ب 7. واللي فيه 10 بكام؟ 15. ب 15. وده ده الواحده بجنيه. دي ب 15 جنيه. بصوا دي كل اشكال المواسير. المتر ب 30 جنيه برضو من الماسوره دي اهي. بصوا كل الاشكال اهي متاحه. بصوا الكوبش دي ب 10 جنيه اهي. الكيس دوت ب 10 جنيه، والاكبر منه ب 15. بصوا كمان اشكال الكيس ده الكيس ده عامل كام؟ الكيس ده عامل 15 جنيه. في كمان عندهم الحوامل اهي. ده الاتنين في بعض عاملين ده بكام؟ ب 60 جنيه الواحد. الاتنين عاملين 60 جنيه. الحديد بتاعهم تقيل ومحمل كمان. في منهم الفضي الشكل ده، والشكل ده برضو دول مجوز اللي بيشيل ماسورتين. ده مكان للماسوره، ده المكان التاني وتقيل وبيستحمل محمل. ده بكام؟ ده ب 150 الاتنين. احنا موجودين فين؟ موجودين في ورشه الحاج ابراهيم محمود. ديت ارقام التواصل بتاعتهم. هم في شارع بورسعيد جامع القطاع الازهر. بصوا ده كده احنا في قلب العتبه. بصوا ده الكوبري المشاة بتاع العتبه اهو. ده المحل بتاعهم. هم جاهزين لتنفيذ كل ما هو ليه علاقه بالستاير. يعني تعملوا الستاير وتيجوا تجيبوا كل الاكسسوارات الستاير موجوده عندهم. لايك بقى وشير، واللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس يوصل كل فيديوهات.